Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, faire de la science, Hadi. Regardez, la gestion de la trésorerie. Bien sûr, la suite de l'exercice précédent. يعني la partie 7, ok. Donc, on a déjà دايرين واحد l'exercice يعني في الاخر ديال la vidéo وما كملناش يعني باقي لنا la partie ديال le bilan et le CPC. Voilà. Donc, on va Inch'Allah, donc l'établissement du bilan et le CPC prévisionnel. Donc, au 31/3/2019. Voilà. Donc, quand on a un tableau c'est le bilan prévisionnel 31/3/2019. OK? Voilà. Donc, il y a l'actif ou le passif. بالنسبة l'actif du bilan, donc il y a les éléments, le brut, amortissement, provision et le net. Au le passif du bilan, bien sûr qu'il y a les éléments et les montants. Ok, voilà. Donc, il a élément montant que ce soit l'actif ou le passif, mais il y a le net, les calculs justificatifs. Ok, voilà. Bien. Donc, l'actif de bilan, donc on a l'actif immobilisé, on a les stocks, clients, état débiteur, autres débiteurs, TVP, trésorerie actif et le total. Mais j'ai peut-être les معلومات bien sûr, mais le bilan اللي عطاوني هما. نفس الحاجه بالنسبه للباسيف دو بيلون عندنا لي كابيتال يعني كابيتال سوسيال وريزولتا نيت امبران فورنيسور اورغانيزم سوسيو ايتا كريديتور اسوسيي كريديتور اي لو توتال فوالا دونك اول حاجه غادي نبداو بها هو لاكتيف ايموبيليزي لاكتيف ايموبيليزي شحال عطاونا في لو بروت يعني غادي نمشي لو بيلون ديالي لو بيلون ديالي عطاونا ديجا في لاكتيف ايموبيليزي عندنا 950 الف درهم دونك ديك 950 الف درهم ندير ليها كوبي كولي ونحطها هنايا في البروت دابا غادي نمشي لامورتيسمون او بروفيزيون بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي بيان سور دونك كنطبقوا عليه لامورتيسمون اوكي فوالا حيت عطاونا هما في التمرين قالوا لنا باللي لامورتيسمون انويل هو 200 الف درهم اوكي لامورتيسمون انويل اوكي فوالا دونك غادي ناخذ ديك لامورتيسمون بيان سور ديك لامورتيسمون راه عندها علاقه مع لاكتيف ايموبيليزي غادي ناخذ ديك فوالا دونك 2200 الف درهم دونك وغادي نقسمها بيان سور على 4 علاش غادي نقسمها على 4 شحال من واحد غادي يسول هاد لا كيستيون هادي حيت بيان سور ديك لامورتيسمون سي اون امورتيسمون اللي هي انويل ولكن حنايا خدامين غير 3 شهور اللي هو التريمستر شحال من تريمستر عندنا في العام عندنا 4 اوكي دونك غادي ناخذوا داك لو مونطون اللي هو انويل وغادي نقسموه على 4 اوتوماتيكمون دونك تعطيني بيان سور لامورتيسمون تريمستريال وديك لامورتيسمون تريمستريال هي اللي غادي نحط بيان سور في لامورتيسمون اي بروفيزيون دونك كما كتلاحظوا معايا الاخوان اللي كتعطينا 50,000 اوكي باش نحسب لو نيت دونك ديما دونك ناخذ لو بروت موان ديك لا ديبريسياسيون كو سوا ريال او بيان بروبابل يعني غادي ناخذ لو بروت موان امورتيسمون او بيان بروفيزيون كتعطيني لو نيت بمعنى 950,000 غادي نقسم منها 50,000 غتعطيني 900,000 فوالا دونك لاكتيف ايموبيليزي دونك سا فالور ديالو هو 900,000 درهم بيان دونك دابا غادي نشوفوا لي ستوك بالنسبه لي ستوك اشنو عطاونا في لي زوتر انفورماسيون كومبليمونتير قالوا لنا باللي لو ستوك فينال دي مارشانديز هو 96,000 درهم غادي ناخذ ديك 96,000 درهم هي اللي غادي نحط تما او نيفو ديال لو نيت بيان وبالنسبه لي كليون دونك كريونس كليون دونك شحال كانت تسالو مازال لي كليون ديالنا دونك غادي نمشي ديريكتومون للسو بيدجي ديال لي فونت اللي ديجا درت اوكي وغادي نمشي للتوتال دو ريغلومون فلوريست يعني لوريست يعني شحال كانت تسالي شحال مازال كانت تسالي دونك كما كتلاحظوا معايا دونك كانت تسالي 302,400 ديك 302,400 هي اللي غادي نحط تما في لو بيلون ديالي دابا غادي نمشيو ليطا ديبيتور بالنسبه ليطا ديبيتور دونك راه هي لا تيفيا ريكوبيرابل داكشي اللي عندي في لا تيفيا ريكوبيرابل بلس دونك بروميير اكونت بيان سور ديال ليس اللي كتعطيني 6,600 زائد 20,000 بيان سور دونك كنحصل على 29,600 كما كتشوفوا معايا الاخوان بالنسبه لوتر ديبيتور بيان سور دونك غادي نمشي للسي بيدجي دي زوتر انكيسمون اوكي دونك كنلقاو في لوريس 33,000 دونك 33,000 هي اللي غادي نحط هنايا في لاكتيف
دابا غادي نشوفوا لي تيتر دو فالور دو بلاسمون. بالنسبه لي تيتر دو فالور دو بلاسمون دونك ما غنديروا لهم والو. 40000 دونك ديك 40000 اللي عندي ديجا في البيلون ديالي القديم دونك هي اللي غادي نحط حتى هنايا. بالنسبه للتريزوري اكتيف دونك غادي ندير بيان سور داك لو توتال اللي عندي تمايا. اوكي دونك غادي نمشي لو سولد فينال ديال بودجي دو لا تريزوري. دونك سيل فو بلي تبعوا معايا مزيان في هاد المراحل. هاد المراحل اللي قلت راه كتعاود في كاع لي زيكزيرسيس. اوكي فوالا دونك بالنسبه للتريزوري اكتيف راه كنمشي ديريكتومون سو بيدجي ديال لا تريزوري. اوكي وبيان بيدجي ديال لا تريزوري ومن تمايا دونك كنشوف لو سولد فينال يعني الاخير ديال اخر موا هذاك هو اللي خصني ندير تمايا. اوكي فوالا وبالتالي دونك كنحصلوا دونك كيكون عندي التوتال ديال 1,520,000. اوكي فوالا دونك دابا غادي نشوفوا لو باسيف دو بيلون. بالنسبه لو باسيف دو بيلون دونك اول حاجه كنبدا بها هو لو كابيتال. الكابيتال راه ما تنساش. اوكي دونك فوالا دونك كيبقى ديما 1 مليون دو درهم. دابا غادي نشوفوا لو ريزولتا نيت. بالنسبه لو ريزولتا نيت دونك غادي نخليوها حتى الاخر. اوكي تنرجعوا ليها غادي نمشيو لومبران دونك حتى هو غادي نعزوه من لو بيلون ديالي اللي هو 150,000 درهم حيت ما عطاونا حتى شي معلومات عليه. بالنسبه لو فورنيسور اي كونط غاتاشي 57,600 دونك كيما كتلاحظوا معنا دونك منين جبت هاد لو مونطون ديال 57,600 بيان سور دونك جبته من سو بيدجي ديال لي زاشا. اوكي دونك غادي نمشي للتوتال دو ريغلومون غادي نمشي لداك لو ريست. اوكي يعني شحال كيتسالي الفورنيسور داك لو ريست دونك فوالا هو 57,600 هو اللي غادي نحط تما. بالنسبه لورغانيزم سوسيو راه هو لي شارج سوسيال. اوكي دونك غادي نمشي لو ريست عندي 6000 درهم. اوكي دونك بالنسبه لايطا كريديتور دونك فوالا دونك كنديروا ايطا تيفيا فاكتوري بلس لا تيفيا دو. عقلوا سيل فو بلي دونك ديما كناخذ لا تيفيا فاكتوري بلس ايطا تيفيا دو اللي هو 50,400 زائد 26,000 اللي غتعطيني ديك 76,400. اوكي فوالا دونك دابا غادي نشوفوا اسوسي كريديتور. بالنسبه لي اسوسي كريديتور هي ديك 30,000 ديال فوالا دونك كونت كورون. اوكي داك لو ريست هو اللي غادي نحط تمايا. بيان سور دونك غادي نمشي نحسب لو ريزولتا. اوكي دونك لو توتال ديال لاكتيف كيساوي توتال ديال لو باسيف بيان سور سي لو برينسيپ ديال لا كونطابيليتي بيان سور. فوالا دونك لاكتيف ايغال لو باسيف دونك فوالا دونك كناخذ التوتال ديال لي زاكتيف لي باسيف. اوكي التوتال ديال الباسيف غادي نقسم منه دوك لي زيليمون اللي عندي تمايا دونك وبالتالي كنلقى في لو ريزولتا نيت هو 200,000 درهم. Voilà, donc Salina, donc le bilan prévisionnel le 31/3/2019, pardon. D'abord, on va voir le CPC. Bien, donc le CPC prévisionnel donc en 31/3/2019. Donc quand on se juge les colonnes, ok, donc tableau fait de colonnes, ok, donc voilà, donc toujours, donc éléments, on dire montant. Donc on va dire les produits d'exploitation. وفي التحت غادي ندير لي شارج ديكسبلواتاسيون دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان. دونك بالنسبه للبرودوي ديكسبلواتاسيون دونك عندنا جوج ديال الحويجات عندنا فونت دو مارشانديز وعندنا سيفونسيون ديكسبلواتاسيون هادو كلهم داخلين ليا في برودوي ديكسبلواتاسيون دونك غادي ندير تمايا لو توتال. بالنسبه للشارج ديكسبلواتاسيون عندنا اشا ريفوندو دو مارشانديز اوتر شارج اكسترن شارج دو بيرسونيل دوتاسيون ديكسبلواتاسيون يعني ديك لامورتيسمون. اوكي فوالا دونك كندير بيان سور توتال 2 وبالتالي كندير توتال 1 موان توتال 2 كنحصل على ريزولتا نيت. بيان سور لو ريزولتا هو لو برودوي موان لي شارج. اوكي فوالا دونك غادي نشوفوا دابا لي فونت دو مارشانديز دونك ملي جبنا داك لو مونطون دونك 720,000 دونك الا مشيتو معايا تبعتو معايا في التمرين في لونسي ديال التمرين. اوكي دونك في المعلومات ديال التمرين عطاونا قالوا لنا باللي في فوالا دونك عطاونا دونك لي فونت ديال الشهر الاول لي فونت ديال الشهر الثاني لي فونت ديال الشهر الثالثه. اوكي فوالا دونك عطاوهم لينا اوغ تاكس بيان سور في ليكزيرسيس عطا. اوكي في المعلومات ديال ليكزيرسيس دونك كنجمع داك لو توتال كاملهم دونك بثلاثاهم كيعطيو ليا 720,000 دونك سي بوبلي دونك لي مونطون اللي كنحط هنا كيكونوا باوغ تاكس. اوكي لا هنايا لا في سميتو في بيلون سي بي سي. اوكي فوالا دونك 720,000 دونك كنحطها تمايا. دونك بالنسبه للسيفونسيون ديكسبلوطاسيون دونك هي 25,000 دونك حتى هي تعطات في سميتو. فوالا دونك كنجمعهم بجوجهم دونك كنحصل على 74,000 ولا 745,000 745,000 كما كتشوفوا معايا الاخوان. بالنسبه
l'achat revendu de marchandises, donc il متفقنا achat revendu de marchandises ou achat de marchandises moins ou bien plus la variation de stock de marchandises moins les trois heures obtenus sur des marchandises. Donc voilà les trois heures معناش انما عندنا achat de marchandises وعندنا la variation de stock. La variation de stock obligé عليها خصني نحسبها. هو ستوك فينا ما ستوك initial فوالا اللي هو 96000 ناقص 120000. فوالا دونك غتعطيني 61 اللي هو فوالا نيجاتيف دونك ناقص فوا ناقص دونك صافي سي ان بلس يعني غادي ندير 310000 ناقص دونك نحل الاقواس 96000 ناقص 120000 اوتوماتيكمون دونك كنلقى 334000 درهم. اوكي فوالا دونك بالنسبه لاوتر شارج اكسترن دونك تا هما عطاونا دونك فوالا 53000 دونك دابا شنو كندير هو لو شارج دو بيرسون دونك كندير غير كوبي كولي كنجبد المعلومات من لونسيي وكنجبد المعلومات من فوالا دونك من داكشي اللي سو بيدجي بيان سور. Voilà, donc on a là le total. Bien sûr, donc dotation des amortissements donc d'exploitation donc on a de l'amortissement اللي عطاونا قالوا لنا l'amortissement annuel هو 200000 درهم. Bien sûr l'amortissement trimestriel غادي ناخذ دونك كما شرحنا ديجا دونك ناخذ 200000 مقسومه على 4 لا تعطيك هي 50000 كما كتلاحظوا معايا الاخوان. دونك كنلقى في لي توتال ديال الشارج هو 545000 درهم. اوكي دابا غادي نديرو البرانسيب ديالنا ديال البرودوي موا لي شارج بوغ اوبتينير لو ريزولتا. دوك كنديرو 745000 ناقص 545000 كنلقاو 200000 وبالتالي هذا الشيء ديالنا راه صحيح. علاش يعني في كنفيريفيو نيفو ديال ليكزامان ديالي يعني واش عندي صحيح ولا لا كنشوف لو ريزولتا ديال لو بيلون الا كانت كتساوي لو ريزولتا ديال السي بي سي الوغ راه عندي صحيح. الا كانوا مختلفين دونك راه عندي غلط يعني نعاود الحساب ديالي ربما نسيت شي صفر ولا نسيت شي حاجه ماشي هي هذيك. فوالا دونك الاخوان دونك فوالا دونك حاولوا تخدموا هذا ليكزارسيس هذا دونك ها هو فوالا كما كتشوفوا معايا الاخوان. دونك سي ان اكزارسيس دابليكاسيون مهم بزاف دونك سي ان كا نيميرو 2. هذا لو كا هذا فيه كاع فيه لو رومبورسمون ديال لومبران دونك فيه كيفاش كنحسبوا لانويتي كيفاش كنحسبوا بيان سور دونك لي ديفيرونت بيان سور فوالا دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك حاولوا تخدموه. راه غادي تلقاو اللين ديالو في الديسكريبسيون باش تيليشارجيو دونك اللي باغي امبريمي ولا اللي باغي سميتو باش يخدموا. اوكي فوالا دونك من هنا ل 3 جور ان شاء الله 3 جور 4 جور دونك غادي نحط لكم لا سوليسيون بيان سور دونك حاولوا تخدموه حيت مهم بزاف. اي ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. À la prochaine, Inch'Allah.